السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوتي واخواتاتي، اليوم باذن الله اللي عنده وليداتو فيهم الكحه او الصدر ديالهم عامر، او يعني عندهم البلعم وما كينعسوش، او هما يا بنفسهم عندهم هذا المشكل هذا، اليوم اخوتي جبت لكم الحل اللي غادي ينفعكم وينفع وليداتكم. السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم طلعت عليكم ماشي في داري، طلعت عليكم في الدار ديال الاخ ديالي. جينا عنده ضياف، وللاسف مرضات ليا البنت واحد المرضى ما نقولش لكم، يعني كتكح حتى كيخرجوا المصارن ديالها. الام ديالي طلع ليها الدم، انا خويا كلشي طلع ليه الدم، وشرينا ليها الدواء، وواخا ما دار ليها حتى شي حاجه، واخا نتوما راه عارفيني انا مع الدواء. هيا كنهضر معكم وهي راه كتكحكح. هما قالوا لي نشريو ليها الدواء نجربو، ساعه ما دار ليها والو. انا دابا غادي نرجع للوصفات اللي كنعطيكم دائما انكم ديروهم، وهاد الوصفه هذه اللي غادي نشارك معكم هي اللي كندير لبنتي مع هادوك الوصفات في القناه. راه كاين بزاف الوصفات في القناه، ولكن هذه حتى هي غزاله مسكينه، حتى هذه غزاله وغادي نجربها معكم. وفي الوسط الفيديو غادي تعطيكم الوالده ديالي واحد الوصفه غتشاركها معكم ديال الدهن، غادي تدهن ليها صدرها فاش غتبغي تنعس، حتى هي ان شاء الله غادي نعطيها لكم. يلا نمشيو الان. الوصفه هذه ديال الصدر ديال الكحه وديال الصدر العامر، نحتاجو فيها اللفت. هانتوما انا ما عرفتش شنو سميتو باللغه العربيه، ولكن اللي شافوه الناس في الدول العربيه غادي يعرفوه بالاسم ديالهم. غادي نحيد له هاد القشور هذا، غنقيه على هذا الشكل هذا، ونرجع معكم باش نوريكم الطريقه. البنات هذه راها غزاله، ما غتعاودش تخطاكم، بالاخص في هذه الوقيته هذه اللي كيمرضوا ليهم وليداتهم وحتى هما بنفسهم. دابا اللي بغى يضاعف الكميه يضاعفها ويحتفظ بها في الثلاجه، وكل ما رقدات وكل ما عطى داك الماء ديالها كل ما كتكون النتيجه ديالها غزاله. انا دابا غندير جوج، وغدا ان شاء الله نعاود لها جوج. صافي غادي نجيبوها ونحكوها في الحكاكه. هو البنات هذا خصو يكون رقيق، ما ديروش في هذا الغليظ هذا باش لانه هذا الغليظ هذا ما غيطلق لكمش الماء. هاد الوصفات البنات راه احسن حاجه طبيعيه، راه خدينا لها البارح مع ما كنا ما مساليينش ومشينا زعما خدينا لها السيرو وداكشي، ما قضى فيها حتى حاجه حتى حاجه حتى حاجه حتى حاجه. انا البنات غنحكو ونرجع معكم. صافي هنا البنات هانتوما كيف ما شفتوا، ها هو حكيناه، وراه شفتوا حكيت بزاف على حساب نتوما كيف ما قلت لكم كتبغيو. صافي غادي نوضعوه في زلافه، نوريكم الطريقه البنات بالتفصيل، لانه كنلقى بزاف ديال الاسئله كيسولوني البنات فاش كنحط شي وصفه، وكل شيء تيكون في الفيديو وتيسولوني. هو البنات ها هو سكر ثقيل ماشي سكر سنيده، ها هو البنات سكر ثقيل هذا غادي نضيفه دابا، وواحد الاضافه اخرى ما غاديش نضيفها دابا حتى يطلق ليا مزيان، اللي هو العسل الحر. عندكم البنات العسل الحر ضيفوه، ما عندكمش العسل الحر ضيفوا غير داك العسل اللي تيكون الجوده ديالو مزيانه، هو من الافضل يكون عندكم العسل الحر. انا درت البنات 3 المعالق. صافي غادي نحرك مزيان وغادي نخليه تقريبا واحد الساعتين حتى يطلق ليا واحد اللب. هذاك اللب هو اللي بغيت انا، هو اللي محتاجه. غادي نغطيها من الفوق وغادي نخليها ساعتين حتى 3 سوايع تطلق ليا ونرجع معكم. وهنا البنات رجعنا دابا الوصفه الثانيه من بعد ما خلينا الاولى تطلق على خاطرها. هاد الوصفه هذه الام ديالي هي اللي غادي تقوم بالدهن ديالها للبنت ديالي. الوصفه كناخذوا مقلاه عاديه، غادي نوضعوا فيها زيت الزيتون، ولكن المقلاه حتى تسخن شويه، ها نتوما كيف ما كتشوفوا، ونقصوا شويه البوطه في هاد الاثناء هذه على ما تسخن لينا الزويته مزيان. ولكن البوطه دائما كنقول لكم انها تكون منقوصه باش ما تحرقش لكم الزيت، الا تحرقات راه ما كيبقاش المفعول ديالها، ما كتبقى تعطي حتى شي مفعول. وها نتوما كيف ما كتشوفوا مع التحريك. وفي هاد الاثناء هذه غادي نضيف 2 الملاعق حتى 3 ديال الكمون، لانه الكمون البنات زوين وسخون بالنسبه للصدر والرئتين، باش يعني فاش كديروا داك التدليك للرئتين من القدام ومن اللور تيعطي واحد السخونيه وتيتعالجوا وتيتسرحوا، يعني ما تيبقاش فيهم هذاك البرد. صافي هنا كتخليه غير واحد شويه باش هذاك الكمون ما كيتحرقش.
هانتوما كيف ما كتشوفوا وتيولي سخون مزيان. هانتوما دابا البنات غادي نعطيو الدواء دابا هذا اللي صوبنا الباهيه. كحزيها ماما يشوفوه البنات، شوفوا العصره ديالو، ها هو راه زدنا فيه البنات العسل الحر. ها هي دابا راه باهيه راها في الغطا. هادشي البنات تعطيوه لوليداتكم او نتوما تشربوه وانتوما في وسط الغطا. يلا عطيها ماما، عطيها ماما، قولي بسم الله، قولي بسم الله باهيه. بسم الله. هاكا الله يجيب الشفاء. يلا شربي، يلا قولي بسم الله. هزي راسك شويه باش تشربي، هزي راسك باش ما يوحلكش. حلي هاكاك. يلا زيدي غير هاد الماء هذا العصره هذه راه فيه هذاك اللب ديال اللفت وفيه العسل. زيديها. ها نتوما عطيتها، نتوما شفتوا عطيتها 3 المعالق. يلا بالشفاء بنتي. دابا هي غادي دير ليها ماما هاد الطريقه هذه. ها هي الوصفه البنات اللي دابا وجدت معكم. ها هي دابا ماما غادي ديرها الباهيه، راني حدايره لها الملايه باش ما يضربهاش البرد. خصنا غير ديرها ليها، خاصنا نغطيوها باش ما تنوضش كاع من الفراش. يلا ماما صافي ديري ليها. هاكا خصها تدهن مزيان، دهن لها الصدر مزيان من القدام ومن اللور. هانتوما خليها تصاوب لك سخونه، خليها مزيان خليها. البنات هذه واحد الطريقه كديرها ماما بلاصه ما تجيب البوطه وتبقى تسخن ليها يعني هكا يا صدرها وداكشي. كدير هذا الكاغيط هذا باش ما يتحرقش وما يوصلهاش يعني داك سيكون سخونيه بزاف توصلها للصدر ديالها. كدير لهاد الكاغيط هذا ديال عرفتو هاد الكاغيط، وكتسخن هذه المصلوح الحديده وكتحيدها من البري صافي. كتبقى تكمد ليها هكا صدرها وتكمد ليها ظهرها. خليها بنتي تكمد. يلا دور هاكا. يلا هاكا. يلا مزيان. وهنا البنات بغيت نقول لكم انه الحمد لله والشكر لله من بعد ما قمنا بهذا الشيء مرتين يعني متتاليتين، يعني يوم بعد يوم الحمد لله باهيه ولات بخير وعلى خير. غير تبعوها لوليداتكم وان شاء الله غتوليو بخير وحتى هما ان شاء الله يوليو مزيانين. تهلاو لي فراسكم. الى فيديو قادم باذن الله، مع السلامه.